السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا صحابي، عاملين ايه؟ الانمي بيبدأ بطفلة اسمها ليتي اللي بتجري وسط قصر كبير، وواضح انها من عيلة كبيرة لحد ما بيوقفها شاب بشكله وسيم وباين كده تعرفه او متعلقة بيه لانها بتبصله بطريقة مش عادية. المهم بتعدي الايام وبنشوف ليتي وهي بتلعب في الجنينة مع كلبها، وفي نفس الوقت بتوصل رسالة لباباها ومامتها اللي نظرتهم بتتغير تماما وبيبقوا مبسوطين جدا. وبنكتشف بقى انها دعوة رسمية من الملك عشان يخطب ليتي لابنه الامير. وما تستغربش ان ليتي لسه في السن ده وبيخطبوها، لان من عادة كل مملكة انهم يخطبوا ولادهم وهم صغيرين، بحيث انهم ياخدوا العرايس بتوعهم ويعلموهم من اول وجديد ويتطبعوا بطبعهم عشان لما يكبروا يبقى عارفين يتعاملوا مع الناس بالمنصب اللي هيبقوا ماسكينه. المهم يا سيدي، والدة ليتي ما بتكدبش خبري وبتجري تبلغ بنتها اللي ما كانتش مستوعبه انها تتجوز في السن ده ورافضه الموضوع خالص. لكن طبعا ما فيش حاجه بايديها وبتغصب انها تسافر للقصر الملكي عشان تتعلم هناك لحد ما بيجي ميعاد الفرح. وتاني يوم بتاخد اول حنطور وعلى القصر عدل عشان اول ما توصل الكل يتكلم على جمالها. لكن ليتي مش مسموح لها تتكلم مع اي حد فيهم، وبتروح لاوضه تانية موجود فيها معلمه اسمها مايرا، واللي هتبقى مسؤوله عن تعليمها طول الفتره اللي جايه. واول حاجه بتعلمها النهارده ازاي تعرف نفسها قدام الناس، وبتبقى ماسكه عصايه في ايديها شبه مدرسين زمان كده، ولو ليتي غلطت تعاقبها على ظهر ايديها على طول. فليتي ما بتستحملش كل الكلام ده وبترجع لاوضتها تعيط، ما هو الموضوع كله جديد عليها. لكن هناك بتتعرف على ليال المساعده الشخصيه بتاعتها، واللي هترجع لها كل الدروس وكمان هتهتم بيها. وبتعدي الايام وكل يوم ليتي تتعلم درس جديد، مره ازاي تمشي ومره ازاي تاكل ومره تتعلم الرقص وغيره. ومع الايام ليتي كمان بتكبر معاها. وخلينا نعدي موضوع الدروس ده بسرعه عشان ملوش لازمه. الفكره ان بعد سنين طويله ليتي بتتعلم كل حاجه حرفيا لحد ما بيجي ميعاد الحفله اللي هتتعلم فيها عن خطوبتها. واليوم ده كانت لابسه فستان من بتوع الملكات اللي مخلي كل يتكلم عليها. وهنا بقى ليتي بتقابل الامير كلارك اللي المفروض هيبقى خطيبها، بس كلارك كان ساحب في ايده بنته بتقول انها حبيبته. وساعتها كلارك بيعتذر لليتي انه مش هيقدر يخطبها لانه مرتبط بواحده تانية. فبتتصدم ليتي من كلامه وبتبدا ترجع لورا بظهرها، وكل اللي واقفين كانوا خايفين لا تعمل في نفسها حاجه. لكن شوفوا المفاجاه بقى، ليتي بدل ما تحزن انها مش هتتجوز من الامير قامت متنططه من كتر الفرحه. ويا جماعه انتوا قلبينها مناحه كده ليه؟ ده انا ما صدقت. فكلهم اتصدموا منها اكتر من كلارك نفسه. وتاني يوم ليتي بتقرر انها تمشي من القصر بعد بقى ملهاش لازمه هنا، وبتروح المساعده بتاعتها اللي كان مسؤول عنها من البدايه واسمه نادر عشان تعرفوا انه جوازتها باظت وانها محتاجه ترجع لبيتها خلاص. فبيتصدم نادر من طريقتها وازاي كل ده حصل بعد ما اتعلمت كل حاجه، لكن بيخضع لرغبتها وخلاص ما عادش لهم لازمه هنا. فليتي بتعرض على ليلي انها تروح معاهم على اساس ان ما عندهمش مساعده في بيتها وتبقى مساعده في كل حاجه. وليلي تقريبا ما صدقت بتوافق على طول، وبتبدا رحله الرجوع للقريه من جديد. تاني يوم بقى كان في اتنين من الموجودين في القصر جايبين سيره ليتي ومصدومين انها مشت ومش هتتجوز من كلارك، وبيجيبوا سيره البنت التانية اللي اسمها بارينا واللي هتتخطب للامير كلارك خلاص. وبيقولوا انها تخضع لنفس الدروس اللي ليتي اتعلمت عشان تجهز للفرح، وشايفين انها ما تليقش على كلارك زي ليتي وجمالها. على دخلت واحده من عمال القصر واللي بيطلب منهم يكلموا الملكه عشان عاوزاهم بخصوص اللي حصل في الحفله بالليل. فكانوا خايفين من رد فعل الملكه، وخاصه ان جوازه بنتها باظت. في نفس الوقت بنشوف بارينا ومش مستحمله الدروس خالص وعماله تصرخ بسبب ماير ده. على كده بقى ليتي كانت مستحمله كتير ومحدش حاسس. على الناحيه تانية وفي بيت ريف صغير بنشوف ليتي مستمتعه بالجو الجميل وعماله تلعب وتضحك وحاسه انها ما كانتش فرحانه كده زمان، وطبعا كلنا عارفين ليه. المهم ليتي كانت ناويه تنزل السوق تجيب شويه طلبات، وليلي مش مفرقاها خالص. ولما بتيجي ماشيه بتسال ليلي لو كانت عاوزه حاجه، لكن ليلي بتعاملها بكل حنيه عكس معاملتها ليها جوه القصر. والفرق ده ليتي بتحس بيه وبتمشي تكلم نفسها في الموضوع ده، بس بتبقى فاهمه انها كانت بتتعامل معاها رسمي الاول عشان الاميره، انما دلوقتي بقوا زي بعض فملهاش لازمه بقى، وزي ما تقول كده اعتبروا بعض اصحاب. المهم ليتي بتروح تقعد على البحر تصطاد، ودي كانت اول مره تجرب الشعور ده. لكن مع اول رميه سناره ليها بيظهر كلارك من وراها وبيخضها، فكانت هتقع من الخضه لولا انه مسكها وعلى شكل السمكه اللي السناره غمزت بيها. بنشوف بيضحكوا لبعض عشان ما يعديش كتير ويقعدوا ياكلوا السمك اللي اصطادوه. كلارك بقى كان اول مره ياكل بره القصر او يتعامل مع اي عنصر خارجي اصلا، فتلاقيه مستغرب كل حاجه حواليه، حتى ابسط الحاجات اللي ليتي بتبقى فرحانه بيها. بيسال هي مستمتعه بيها ازاي، بس لمجرد انه اكل السمك معاها حس انه كان محروم من نعم كتير. لكن الست ليتي بقى كان كل اللي شاغلها هو اللي جايبه دلوقتي ويا ترى عاوز منها ايه. وبعد شويه بيوصلوا القريه سوا، وكلارك بيشوف الناس بيحبوا ليتي قد ايه، وبيقولوا انه من يومها ما جت عندهم والبهجه ماليه المكان. فبيسرح كلارك مع نفسه، طب لو انا اخدتها منهم دلوقتي هوقف الضحك ده كله عشان يرجع يبتسم ويوعد نفسه انه هيساعدها طول العمر. وشكله كده ناوي ياخدها معاها، ومش عارفين ازاي وليه. بعد ما ارتبط بواحده تانية جاي يرجع لها تاني، وطول الوقت بيحاول يساعدها، لكن ليتي رافضه الموضوع لانها بتحب تعمل كل حاجه بنفسها. وكلارك ماشي وراها شبه البطه البلدي، مستغرب من طريقتها لكن مستمتع معاها بالاجواء اللي بتخلقها لنفسها وشايفها مظبوطه، وبالنسبه له فده كفايه عليه. الفكره بقى ان كلارك مش مفارقها خالص ووراها في كل مكان عشان ليتي تبدا تخاف منه. اول ما
ترجع البيت تنادي على ليلي وتطلب منها تجهز الشنطه عشان يهربوا، لكن بتتفاجئ باخوها نادر مستنيها واللي بيعرفها ان خطوبتها لسه زي ما هي، وازاي قالت ان خطوبتها اتلغت ومفيش حاجه من الكلام ده حصلت، عشان ليتي تستغرب ازاي وامتى، ما هو كلارك اللي قال على كده. فبيطلب نادر انها تسترجع اللي حصل ليله الحفله وتفكر كويس قبل ما تتكلم، ولما بتعمل زي ما قال لها بتكتشف ان كلارك ما جابش سيره الخطوبه اصلا، ده هي لما لقيته ماشي مع بارينا وساحبها في دراعه فكرته مش عاوز يخطبها، وعشان كده فكرت وقررت مع نفسها وحتى مشت من القصر من غير ما تكمل الخطوبه. فبيتصدم ان خطوبتها لسه مكمله وهتدخل جوه حبس العلاقات مره تانية بعد ما كانت حره، وبتتصدم اكتر لما بتلاقي اخوها جايب لها برينا بنفسها عشان تقول لها الكلام ده، لكن برينا كان كل اللي طالع عليها تعالى والنبي ارحميني من ماير، ما عدتش طايقاها خلاص. فليتي بتفضل تتحايل عليها ويا بنت اتخطب لكلارك، لكن ابدا ده كان واخدنا عشان يغيظك مش اكتر، على دخلة والد ووالدة ليتي عليهم، واللي بيتصدموا انهم جايين دلوقتي، واول ما بيدخلوا بيفتحوا تحقيق، انت ليه هربت من القصر ولا ما خلصتيش دروس الامراض بتاعتك، عشان ليتي تخلص يومها من كتر الصداع وتطلع على اوضتها على طول. وفي نص الليل بتقرر انها تهرب من البيت عشان ما تتجوزش من كلارك، فبتبدا تتسحب بره البيت، لكن بارينا بتكتشفها وبتوقفها، لكن ليتي بتعرف تهرب منها وبتجري وسط الغابه عشان وهي مبسوطه انها قدرت تهرب كده تقابل كلارك في السكه ويحضنها، واللي هو انت رايحه فين، ده انا ما صدقت لقيتك. تاني يوم في القصر الملكي بنشوف الملكه لورا والده الامير كلارك وهي بتسال عن ليتي ونفسها تقابلها بفارغ الصبر، ما هتبقى حماتها بقى عاوزه تطمن على ابنها، لكن كان واضح انها مش مغروره زي بقيه الملكات ولا حتى حربايه زي الحموات. ولما بترجع تاني ليتي وكلارك بتلاقيه شايلها على كتفه ومش عاوزه تبعد عنه تاني، وكل اللي حواليهم شايفينهم لايقين على بعض قوي، وايه والله ايه الجوازه الكتاكيت الكناريا دول. فليتي بتطلب من نادر اخوها انه يهربها، لكن نادر كان ونقنه كله للامير كلارك ومش عاوز اخته تتهان ولا تحصل لها مشكله، وبيجهز العربيه الملكيه بنفسها عشان كلارك يرجع ليتي للقصر الملكي. وطول الطريق بقى كانت ليتي سرحانه في حالها لحد ما كلارك سالها لو انت غيرت نظرتك ليا او حتى حسيتي بحبي من ناحيتي او حتى كرهتي بعد اللي عملته فيكي ده، فبتعرفه انها ما كرهتوش بس في نفس الوقت ما حبتوش. ولما بيرجع يسالها لو كانت اعجبت بيه حتى بتقول له ابدا، هو انت عملت حاجه يعني عجب بيك عليها؟ وبتبدا تكلم نفسها، هو قال واد مز وحليوه لكن مش انا اللي اعجب بيه، انا بنفذ الطقوس بتاعتنا وخلاص عشان ما افضحش ابويا وامي، لكن غير كده انا مش طايقاه اساسا. بس وهي سرحانه مع نفسها كده يا دوب بتفوق بتلاقيها قاعد جنبها وعمال يتغزل فيها، ويا بنت جمالك هبشني، والهبش جت في العبايه عشان ليلتي تبدا تخاف منه وتقوم مدياله بنيه رزعها على الارض، لكن كلارك ما بيستسلمش وبيقوم نايم في حضنها كمان، فبتفضل سهرانه طول الليل خايفه منه لحد ما بتروح في النوم خلاص. وتاني يوم بتلاقيه مصحيها من النوم وسط الطريق عشان يطلع مجهز لها حاجه رومانسيه ابن الايه، وبتطلع مزرعه الحيوانات فيها تشكيله بط على خرفان على احصنه، واه ياه هذا نوع المفضل. وساعتها كلارك بيستغل الموقف وبيعرض على ليتي تتجوز منه، لكن ليتي بتعرف تسمع صرصور الحقل جنبها ومش عارفه تقول له ايه، على اصوات مأمأ الخرفان وقهقهه البط بتقول لا ما هو الواد يتحايل عليها ابدا، اللي في دماغها في دماغها. فبيقف يتفق معاه اتفاق، وانا يا ستي مش هغصبك على الجواز مني، بس على الاقل ما تفضحنيش انا وعيلتي وتكسري فرحه ابويا وامي، ونكمل في المراسم لحد ما يبقى يعرفهم انه مش عاوزها. وفي النهايه ليتي بتوافق عشان نخلص. المهم لما بيوصلوا القصر كلارك بيقفل عليها الابواب والشبابيك عشان ما تحاولش تهرب تاني، وهي لما بتروح في النوم بتفضل تحلم بكوابيس عنه وانه عمال يطاردها في كل مكان وبيطلب يتجوز منها، والبت بقى عندها بعبع بسبب الجوازه دي. المهم تاني يوم اول ما بتصحى بتلاقي خدامه جديده جنبها واللي مجهز لها من كل ما لذ وطاب، اكل وشرب وحمام دافي وهدوم جديده. بيتهيألي صفقه الفساتين دي حلم كل بنت لوحدها. فبتفضل ليتي تتعامل مع الخدامه عادي جدا لحد ما كانت هتخرج خلاص، وليتي بقت عامله زي الطور اللي محبوس في الزريبه. اول ما شافت الباب مفتوح طلعت تجري على بره، والخدامه مهما تضرب في الجرس محدش سامعها خلاص، لحد ما ليتي بتقدر تهرب من القصر وخلاص هتنول حريتها. اتفاجئت بكلارك واقف وراها بيضحك عليها، فبتتحرج منه على الاخر، ولما يمد ايده عشان يساعدها بتوافق عادي، فبيقوم شديدها وشايلها على كتفه مره واحده، وشكلها اتعب معاك يا بنت على ما خليكي تعجبي بيا، وبيقوم مرجعها لاوضتها عشان تفضل تفكر في طريقه تانية تهرب بيها. فبيلاقيش غير انها تبدل هدومها مع الخدامه عشان محدش ياخد باله، لكن الخدامه كان ولائها كله للقصر الملكي طبعا. ويا دوب ليتي بتقرب منها وبتقوم ضربه الجرس على طول عشان كلارك يطب عليهم ويستغرب ان ليتي عاوزه تهرب تاني،
فبيقعد معاهم لوحدهم عشان يقنعها بيه. والواد كان سمج ورخم الصراحه، وهي مش طايقاه خالص وما صدقت انه خرج من هنا ورمت نفسها على السرير. وانا اخلص من العذاب ده امتى يا ربي؟ وكالعاده في نص الليل بتقوم مكسره الشبابيك وطالعه تجري في الجنينه عشان تهرب، بس ما بتلحقش تمشي خطوتين وبتلاقي واقف وراها ماسك في ايديها. وايه رايك في سلسله ذهب ولا فضه تليق بفستان الخطوبه عشان ليه تتغاظ من بروده ده؟ وانت ما عندكش دم يا ابني ولا ايه؟ تاني يوم بقى اول ما بتصحى من النوم بتلاقيها في اوضه تانية جديده خالص، والمره دي الشبابيك بيبقى عليها حديد عشان ما تحلمش تكسرها تاني. لا وكمان جايب لها بارينا عشان تقعد معاها تقنعها. وبيطلع كلارك اتفق معاها انها تقنع ليتي بيه مقابل فلوس كتير قوي، وليتي مفكره بارينا هي اللي ضحكه عليه، لكن في الحقيقه كلارك مستعد يعمل اي حاجه مقابل ان ليتي توافق بيه. وبتبدا بارينا في دروسها بقى وبتطلعها كتاب عن الحب. يمكن ما تعرفش حاجه عن المشاعر والاحاسيس والقصص دي اللي هي تتحرك قلبها يعني، بس اللي بيحصل بقى العكس. ليتي بتبقى متشمزه من القصص دي وحاسه انهم عيال ملزقه وبيقولوا كلام تحت مسمى الحب. وبعد شويه بيوصل اخوها نادر وبيبقى جايب لها رساله من مامتها، ومامتها كمان متوصيه بيها وبعت لها بوكس مليان كحك وبسكوت. ونادر بيعرفها ان مامتهم دخلت المطبخ مخصوص عشان تحضر لها البوكس ده، وبتحلم باليوم اللي تشوفها فيه ولية العهد وعروسه. الفكره بقى انها بتسيب كل الكلام ده وبتمسك بوكس الكحك تاكل فيه على اخرها، ونادر ما بيسيبهاش ويقوم راشق في المصلحه وواكل معاها. بس طول ما هما بيتكلموا في الموضوع الجواز، ويا بنت علي بقى وافقه على الجوازه، غيرك ما يطولش النعمه اللي انت فيها، لكن ولا على هواها خالص، ماسكه الكحك بتاكل فيه ومش فارق لها اي حاجه تانية. وبالليل بتقرر تدور على طريقه جديده تهرب بيها، فبتتمشى في الطرقه يمكن تلاقي حته تهرب منها لحد ما بتلاقي مكتبه مليانه كتب. لكن اللي بيلفت نظرها هي مذكرات كلارك اللي محطوطه في المكتبه، وفضولها بياخدها تقرا مذكراته. بس يا دوب بتشيل الكتاب من هنا وبتلاقي المكتبه بتتحرك من مكانها وبتطلع باب سري ورا اوضه ضلمه. لما بتدخل فيها تتفاجئ بقى بكلارك قاعد في اوضه مستنيها، والواد تحس انه مخاوي عشان يبقى موجود في كل مكان تروحه، وما بتصدق انها جات له لحد اوضته. ويلا يا جميل يخلنا الجو بقى. فليتي بتخاف منه ودوني عند ماما بسرعه عشان اول ما يقرب منها تقوم زقاه على السرير. وذنب بشري حيواني ما عندوش اخلاق هتعمل في اللقطه البريئه دي ايه؟ والبت طلعت جامده الصراحه، والواد متبهدل معاها على الاخر. وبرغم انها في اوضه والباب مقفول عليهم الا كان كل حلمه انه ياخد منها حضن، لا ويبقى مبسوط قوي. فليتي بتصدم، هو ده اقصى طموحك؟ ده انا كنت مفكرك طلعت اتاريك. وتاني يوم بتستغل اللي عمله معاها وبتروح تشتكي النادر، فبيطلع مركب قرون. وايه يعني لما عريسك يبقى عاوز يحضنك؟ ده حضن بريء مليان مشاعر. فبيتصدم ان الموضوع عادي كده بالنسبه له وبتحبط منه، لكن بيديلها نصيحه وبيقول لها تعرف كلارك انه لو قرب منها تاني مش هتنطق باسمه مره تانية ابدا. وفعلا بتروح تنفذ اللي قال عليه. وساعتها كلارك بيتصدم واللي هو عايز يسمع اسمه بصوتها دايما، عشان كده بيهدى عليها شويه. بس بيبعت لها المواعيد اللي هيشوفها فيها كل يوم واللي بتطلع كل شويه حرفيا. ده لو هيقعد معاها في نفس الاوضه مش هيشوفها بالكميه دي. وبالليل كان في حفله ملكيه في القصر، فليتي بتلبس وتشيك وتخرج تغير جو، بس بيتفاجئ ان كلارك واقف مع بنت جميله وعمالين يضحكوا ويهزروا، وحتى لما عدت من جنبه ما حسش بيها. فبتخرج تقف في البلكونه وبتسال نفسها يا ترى لو اتجوز من البنت اللي معاه دي هيجرى له حاجه؟ والنبي ما هيجرى له حاجه، عشان السما تبدا تمطر. وفجاه بيظهر شخص غامض بيكتفها وبيغمى عليها وبياخدها معاه. وفي اللحظه دي كلارك بيحس بيها وكانه روحه متعلقه بيها. هنا بقى بنشوف الخطاف اللي خطف ليتي واخدها ورايح بقى على العربيه وسط الغابه، وفي شخص تاني مستنيه فيها. وتقريبا كده كانوا مخططين للموضوع ده من بدري، بس مش عارفين ذنب ليتي ايه يعني. المهم كلارك لما بيحس بغياب ليتي خرج يسال عليها، فعرف انها مش موجوده، وعرف كمان انها اتخطفت. عشان كده بينبه على كل ان محدش يقول حاجه ولا ينشر اشاعات، وكمان يقفوا كل الحدود وخاصه حدود المدينه اللي هم فيها. وبياخدوا كام واحد يتحرك بسرعه عشان ينقذها في نفس الوقت اللي كانت ليتي بدات تفوت على صوت اللي خاطفينها وهم بيتخانقوا، عشان اللي سايق الحنطور عاوز يدخل جوه العربيه واللي جوه مش موافق عشان ما يتلبس. وبتيجي سيره الخدامه بتاعت ليتي في النص، وبنكتشف انهم عاوزين يخطفوا الخدامه مش ليتي، واللي حصل ده سوء لبس مش اكتر. ومش عارفين هم خاطفين مين دلوقتي عشان ليتي تصحى من النوم وتطلب يفكوها وتعرفهم هي مين بالظبط. فبيتصدموا مبقاش عارفين يخلصوا منها ازاي، ولو رموها هنا هيتقبض عليهم وهيروحوا ورا الشمس، ولو رجعوا بيها مش بعيد يتحطوا جوه الشمس. طب لو خدوها معاهم مش عاوز اقولك هيحصل فيهم ايه. وبقوا واقفين محتارين يعملوا ايه، لكن ليتي بتطلب منهم يفكوها وبترشيهم بانها عارفه شويه معلومات عن الخدامه، وبتعرفهم انها المساعده بتاعتها وقاعده معاها في الاوضه.
لكن ليتي بتستغل الموقف لصالحها وبتفتكر تساعدهم، وبتقوم مخلياها عازمينها على العشاء ومعرفاهم الخطه بتاعتها وانها عاوزاهم يرجعوها بس هيقولوا ان هم انقذوها من الخاطفين، وبكده يبقوا عملوا موقف شجاع ويتكافئوا عليه، وهي مش هتقول لحد. لكن الامير لويس واللي كان من مملكه تانية كان كل اللي همه انه يرجع ماريا حبيبته الخدامه يعني عشان نكتشف انها من مملكته، وكانت حاجه كبيره. لكن مملكه كلارك اثروا خدها. المهم ليتي ما بتسيبهمش يعدوا الليل عادي، وبتخليهم يحجزوا لها في احسن فندق في المدينه. وفي نص الليل بتلاقي كلارك داخل عليها وكان مفكرها لسه مخطوفه، فلما بيلاقيها بتتكلم معاه كتير بيطمن شويه، لكن بيستغرب هي ليه قاعده في المكان بعيد كده، وبيبقى مفكرها مش مخطوفه، ده مفكرها هي اللي هربت من نفسها. وبيدور ما بينهم خناقه كبيره، والناس اللي في الفندق بيتلموا حواليهم على دخلة نادر اخوها واللي بيزعق معاهم كلهم. واسكتوا بقى فضحتونا في قلب الفندق اكتر ما احنا مفضوحين. وعشان يعدي الليله بيقوم متفق معاهم يقولوا ايه، وانهم ما كانوش خاطفينها ولا حاجه، وان ليتي كانت عاوزه تتفسح مش اكتر، والجو بتاع الرسميات ده عشان محدش يشك فيها ولا يقول عليها حاجه. كلارك بقى بيفرح انه لقى ليتي تاني وبيقرر يرجع بيها على القصر، بس البت مش ساكته خالص، حتى وهي رايحه تركب معاه العربيه بتحاول تهرب تاني لولا نادر بيوقفها. وتاني يوم بيرجعهم كلهم للقصر عشان لويس يفرح اول ما يقابل ماريا، بس كان اهبل تقريبا لانه بيطاردها اكتر ما كلارك بيطارد ليتي. وبعد شويه كان كلارك قاعد مع نفس البنت اللي كانت معاه في الحفله، وليل بتشوفهم المره دي هي وبارينا، فبتتصدم انه على علاقه ببنت تانية غير ليتي، وبتبدا تشك ان ما بينهم حاجه، بس مش راضي يقول لحد، ومش عارف هتصارح ليتي ازاي ولا هتعمل ايه لو عرفت. المهم تاني يوم ليتي بتروح تقابل حماتها الملكه لورا اللي بتلاقيها لسه شباب وجميله جدا، يمكن اجمل منها كمان، فبتقعد تتغزل فيها برغم انها حماتها. والست لورا كانت مخلفه طفل ولسه تقريبا بتفرح بشبابها. وبعد ما ليتي بتخلص مع حماتها بترجع لاوضتها، فبتلاقي بارينا مستنياها واللي بصنعه لطافه كده بتسالها عن علاقتها بكلارك، وبما انها بنات زي بعض فليتي ما كانتش فاهمه اي حاجه من كلامها، وبتستغرب من سؤالها ده عشان بارينا تصدمها وتحكي لها اللي شافته بنفسها. لكن ليتي ما بتتضايقش انه مع بنت تانية قد ما بتتضايق انه بيتصرمح بره مع البنات وحابسها هنا في الاوضه، لكن بيجيب لها فكره انها تستغل الموضوع ده لصالحها وتخرب جوازتها بايديها. وبتفضح كلارك قدام الكل عشان تقول ان ما يناسبهاش، ولما مارينا بتحاول تمنعها ما بتقدرش عليها. وليتي كمان بترشي بارينا عشان تساعدها مقابل ضعف الفلوس اللي كلارك هيدفعها لها، عشان في الاخر ماريا كمان تنضم ليهم. حتى لويس بيقرر يساعد ليتا عشان يعجب الست ماريا بتاعته، وبيبداوا يلفوا في القصر كله يسالوا عن البنت اللي كلارك بيقابلها. اما ليتي فقاعده في الاوضه زي ما بتكلم نفسها، بس كان واضح عليها انها غيرانه على كلارك لانها قاعده تشتم فيهم. والبنت يا عزيزي لما بتحب حد حتى وهي في عز جبروتها ما بتقدرش تخبي الغيره بتاعتها. على دخلت ماريا اللي بتفكر في اللي سمعته من الناس، وبتحس ان كلارك بيحب ليتي جدا لانه اول ما عينها مساعده ليها كان بيوصيها عليها جامد، وطبيعي اي حد بيوصي على شخص تاني اكيد ما يبقاش من فراغ يعني. عشان كده بتدخل تطمنها وتهديها وبتدعي لها تبقى مبسوطه في جوازتها دي. وعلى الناحيه التانية كانت الست بارينا متقمصه دور المفتش كرومبو، وبتروح تنقل كل الاخبار لكلارك الليتي، وبتعرفها انه خرج مع البنت بتاعته بالعربيه من شويه. لكن ليتي بتصدمها بردها وبتقول لها ان ما عادش عاوزه تعرف عنه حاجه، وان كل اللي يهمها دلوقتي انها تتكلم مع كلارك وتبصه في عينه وهي هتعرف مشاعرها بنفسها. وتقريبا بنت ماريا اثرت عليها بكلامها. المهم ليتي بتخرج مع بارينا الشارع عشان يراقبوا كلارك ويشوفوه بيلعب بديله في انهي حته بالظبط، فبيلاقوا ساحب البت البيضه وماشيين قدام محل الذهب تقريبا بينقي الشبكه باين عشان تبدا تشك فيه وما تستحملش اكتر من كده. واول ما ترجع البت واجهه بانها عرفت كل حاجه، بس بنكتشف بقى ان البت دي طلعت واد، واللي هي يا واد يا بيت، وطلع اسمه الدق نيل، وبيبقى قريب كلارك من بعيد، وهو شكله زي البت لكن صوته لو سمعته تخاف منه، ومش لاقي خالص على شكله. وطلع الدق نبيل بيلبس هدوم البنات، قال عشان ايه جماله بيزيد اكتر، ده طلع بسكليت يا جدعان. وساعتها بقى كلارك بيستغل غيرة ليتي عليه وبيعزمها تخرج تتمشى معاه، وبياخدها لقلب السوق بتاع المدينه وبيشتري لها البوزه كمان. وكان باين ان ليتي وقعت في حبه برغم انها مش مبينه، بس مبسوطه باللي بيعمله معاها، وعشان كده كلارك بيقدم لها هديه كمان. وفي نص الليل بنشوف الحاج لويس وهو صاحب الاخ ليل معاه ورايحين يتسحبوا على اوضه ماريا بتاعته، بس الجو كان ضلمه ومحدش شايف كف ايده، حتى ويل خايف لا يكتشفوه وساعتها يتحط في السجن ومحدش هيعرف لهم طريق جره. لكن لويس كان خايف من حاجه تانية خالص، وهو انه يطلع لهم عفريت في قلب المكان المسكون اللي هم فيه ده. وفعلا بيتحقق حلمه وبيتفاجئ بعفريت لابس ملايه لف وطالع قدامهم،
فمن كتر الخوف بيحضنوا بعض وبيرموا الشمع على الارض، والصراحه طلعوا خيخه قوي. بعد شويه بنكتشف ان ليل هرب وساب لويس لوحده جوه الضلمه وراح يحكي للباقيين اللي حصل. الست ليتي بقى ما كانش فارق معاها غير انها هتشوف شبح اخيرا، ونفسها قوي انها تروح المكان اللي هو فيه برغم خوف الباقيين على لويس، وانهم مستغربين ان في اشباح لسه، الا انهم قرروا ياخدوا ليل معاهم عشان يوريهم المكان اللي كان فيه. واول ما بيوصلوا للطرقه ما بيلاقوش صريخ ابن يومين ولا حتى بتبقى في اثر للويس. ليتي مبسوطه انها ماشيه معاهم، وليل بيرتعش من كتر الرعب، وطول ما هم ماشيين عمالين يسمعوا اصوات فبيبداوا يتهزوا شويه، لكن بيقسموا نفسهم مجموعتين عشان يدوروا في المكان كله. بارينا بتروح مع نادر، وكلارك بياخد ليتي في ايده ويمشي بيها، بس هم ماشيين بيحكي لها كام قصه كده قديمه، وان في ناس كتير اختفوا زمان في نفس المكان ده وما ظهرش من بعدها تاني، ومش عارفين هو بيخوفها ولا بيقول لها قصه وخلاص. وما بين بارينا ونادر وبين ليتي وكلارك كل اتنين فيهم عمالين يدوروا في كل مكان. بارينا اول ما تشوف حاجه تترعب منها وتتخض، وليتي بتلاحظ وجود ظل اسود في الجنينه، ولما بتبلغ كلارك ما بيبقاش مصدقها لانه مش شايف حاجه، لكن بيحذرها وبيقول لها لازم يتحركوا بالراحه. اما نادر وبارينا بقى فهم بيدوروا في اوضه، فجاه نادر شاف حاجه غريبه ولسه بيقرب منها قامت سحباه للسقف قدام بارينا اللي ما كانش عليها غير انها تصوت وخلاص، وسايباه يتشعلق لوحده. في نفس الوقت ده بنشوف الورد نيل وهو نايم في اوضته، لكن بيقوم مفزوع من النوم وبيقول انه لازم يتحرك ومش عارف ايه صلته باللي بيحصل ده، بس ادينا هنشوف. اما الست بارينا فكانت خلعت وسابت نادر لوحده من كتر الرعب، بس وهي بتجري في الطرقه بيظهر شبح شكله غريب وبيخطفها ومحدش لا حاسس بيها ولا داري. اما الورد نيل فكان وصل لليتي وكلارك وحكى لهم على الحلم اللي شافه، واللي كان شايف مكان معين نفس اللي في الحقيقه، عشان كده بيقرر يساعدهم هو ومارينا يدوروا على لويس لحد ما بيقسموا مجموعتين تاني عشان بيلاقوا مفرتك طرق. لكن فجاه ويا دوب ماريا ونيل بيدخلوا الممر، ليتي وكلارك بيسمعوا صوت ماريا بتصرخ على اخرها فبيطلعوا يجروا عليها، بس للاسف بتظهر حاجه بتشدها جواها وكأن البيت ده كله مليان ارواح. عشان بعد شويه نشوف نيل وهو بيصرخ هو كمان، وفجاه بيقع على الارض وفي حيطه بتتفتح وبتتسحب جواها، والكل بيختفي ما عدا ليتي وكلارك. بس ما بيعديش كتير وكلارك هو كمان بيقع في فخ وبيتسحب جوه دوامه في قلب الحيطه، عشان ليتي تفضل واقفه لوحدها مش عارفه تعمل حاجه، بس بما انها بتحب الغموض فبتقرر تكتشف السر اللي ورا كل ده، وبتبدا تدور في كل مكان لحد ما بتوصل لباب سري بيوصل لها السطح. وهنا بنشوف انه غريب، اول ما بتشغلها بتقع تحت الارض عشان نكتشف بقى يا سيدي انها وقعت في الاوضه اللي الكل اتخطف ليها، وطلع الموضوع كله عباره عن شويه افخاخ للملكه لورا واللي هي عملته في نفسها، واللي كان بيقرب لها من بعيد كمان كانت بتحس في الاوضه دي. بس بسم الله ما شاء الله البنات ما سابوش الاوضه على حالها، واول ما وصلوا ليها حولوا الصالون تجميل وبقى قاعدين يحتفلوا عادي جدا. حتى لويس نفسه هو نايم في البانيو بيستجم ولا على باله، هو ما طلعش فيه اشباح بقى. لكن ليتي بيستغرب وبتسالهم امال الظل الاسود اللي انا شفته في الجنينه ده كان ايه، عشان ما يعديش كتير ولا شخص جديد بيقع في الارض، وبيتفاجئوا انها ليلي اللي بتنزل تحكي لهم ان هي كانت في الجنينه. ولما شافت ليتي واقفه بالكشاف قررت تطلع لها عشان تطمن عليها، لكن في النهايه وقعت هي كمان في الفخ عشان الحاج لويس يقوم يزعق معاهم على صوت العالي. وسيبيني بقى استحمى بهدوء الصداع ده، والموضوع اخيرا بيخلص ومبقاش في اي اكشن خالص لحد ما بنشوف لويس نايم في اوضته، ومره واحده بيظهر شبح بيسحب منه الاكل بتاعه وبيضحك بكل هستيريا. في نفس الوقت بقى بنشوف كلارك وهو نايم وعمال يحلم بنفسه وهو صغير، واول مره قابل فيها ليتي اللي كانت قاعده في الارض بتعيط، ولما حاول يقرب منها ويهديها سابته ومشت. ساعتها قام من النوم وسأل نفسه سؤال، هو انا من حقي اجري وراك لحد اخر العمر ولا لا؟ وتقريبا كده كان متعلق بها من صغره عشان كده جاي دلوقتي يقنعها بيه. لكن بننتقل لكلارك وهو بيتمرن على المبارزه مع واحد صاحبه، وبين الماضي والحاضر بنشوفه لما كان قابل ليتي اول مره وهم صغيرين، وساعتها جري على باباه ومامته وطلب منهم يتملك ليتي لانه اعجب بيها. وفي لحظتها عشان هو الامير المستقبلي للبلد، الملك والملكه ما قدروش ياخروا عنه طلب، وقاموا طالبين والد ووالده ليتي للقصر عشان يشوفوا البنت اللي ابنهم الكبير طالبها في العمر ده. وفعلا اول ما شافوها هم كمان انبهروا بجمالها، ومن هنا يا سيدي كانت بدايه بتاع القصه كلها، ومن وقتها هم بيجروا وراها وعايزينها لابنهم. عشان كده بنرجع للحاضر وبنشوف كلارك وهو قاعد يفكر فيها ومشغول قوي، وقد ايه هو مؤمن بقصص الحب العميقه اللي بتتبني على الاخلاص. ومن ساعتها يا سيدي هو بيراقب ليتي في كل مكان، حتى لما كانت بتتعلم على ايد ماير، ولما كان بيشوفها بتعيط كان بيحاول يتكلم معاها ويهديها، لكن عمرها ما قربت منه ولا حتى سمحت له بالكلام معاها. وكل ده كان نادر بيوصيها عليها وبيقول له ان هدف اخته تبقى مبسوطه وخلاص، وبرغم ان نادر كان دايما يقول لها انها ما بتحبوش وان عمره ما جربت الاحاسيس دي ابدا ولا حتى كان بيفكر في الجواز، الا كان مصمم يوقعها في حبه ويقنع نادر بيه. ويا عم سيبنا اتعامل معاه بس وملكش دعوه. هو ده بقى السبب اللي مخلي نادر يساعدها طول الوقت، لكن مش راضي يفارق اخته لحد ما يطمن عليها. وبنكتشف بقى ان اول موقف لما ليتي شافت كلارك واقف فيه مع بارينا في الحفله
كان متلخبط من نادر عشان يخليها تغير عليه، وكل اللي حصل ده يا سيدي كان المفروض يحصل اصلا، وده لان نادر كان اكتر واحد عارف ليتي وتصرفاتها في الموقف اللي زي دي. وبنكتشف ان هو اللي كان بيدي لكلارك النصايح كلها من البدايه، وكان المعلم نادر بيقول له على الاماكن اللي بتروحها، بس ما كانش سايبهم في حالهم خالص، وحتى هم بيقولوا على الاماكن كان برضه يروح معاهم وراهم عشان يطمن. وطلعت خطه نادر دي ما تخرجش الميه بصحيح، لانها اللي حولت ليتي من بنت ملهاش في الحب لواحده تانية خالص بدات مشاعرها تتكون جوه قلبها. وفي مكان تاني خالص بنشوف راجل وثلاث اطفال وهم قاعدين في مطعم، وبيتفقوا انهم يروحوا القلعه عشان يقابلوا الورد نيل اللي كان قريبهم. بس في طفل من ضمن الثلاثه دول كان مخبي حيوان اليف في الشنطه بتاعته، وكان تقريبا كده واخد من وراهم عشان محدش يعرف بيه. ويا ترى ناوي على ايه؟ ده اللي هنشوفه كمان شويه. في نفس الوقت كانت ليتي قاعده تهزر وتسمع صاحباتها، لكن ماير طبت عليهم، والوليه كانت حربقه بصحيح. بقى هو ده اللي انا عملتهولك يا بت انتي، افرضي ظهرك امشي كويس وبطلي الهبل اللي بتعمليه ده. والوليه مش سايبه البت تاخد راحتها خالص. وبالليل ليتي كانت متضايقه على الاخر، فقالت تطلع تتمشى في الجنينه شويه، لكن من حظها انها قابلت ليل وهو رايح يوصل لها رساله للست ماريا بتاعه لويس. فقعدوا يتكلموا مع بعض لحد ما صوتهم علا شويه، وساعتها الباقيين اكتشفوهم. ولما رجعوا للقصر قعدوا يزعقوا مع ليتي عشان خارجه في الوقت المتاخر ده، لكن ليتي ما عجبهاش الطريقه بتاعتهم دي، وقامت ممثله انها راجعه لاوضتها، بس قررت تعلمهم الادب عشان ما يتكلموش معاها كده تاني. وقامت واخده بعضها وخارجه للطرقه عشان تهرب تاني. ولما لقت شباك بيطل على الجنينه حبت تخرج منه، لكنها اتحشرت فيه وبقى نصها بره والنص التاني جوه. وتقريبا كده كانت متعشيه زياده شويه. وتاني يوم لما كلارك راح يصاحبها اتفاجئ انها محشوره في الشباك، فحاول يشدها باي طريقه لحد ما وقعت فوقه. فليتا حبت تشكره وحضنته، بس فاقت بسرعه قبل ما تبوظ الدنيا. وبسبب الموقف المحرج ده ما بقتش عاوزه تبان قدام حد عشان كلارك يحس بمشاعرها ويقرر يخرجها من المود ده. فبيقوم واخدها وخارجين يقضوا شم النسيم في الجنينه. ومن حظها بقى ان الثلاث اطفال كانوا وصلوا للقصر واتعرفت عليهم، بس ما عداش كتير وراحت تستحمى في حمام السباحه. لكن وهي في الحمام مع البنات اتفاجئت بارنب ضخم طلع لها، وما بقتش عارفه تخرج من المكان ازاي بالشكل ده عشان الدنيا تتبهدل على الاخر. وما بينقذهمش غير ارنب صغير. طلع الارنب الكبير ضمه، والطفل كان خاطف ابنها منها. وتاني يوم كانت ليتا عندها ميعاد مع الملكه لورا، بس كانت متقله في العشاء شويه وراحت في النوم لحد ما ماريا جت تصحيها وتفكرها بالميعاد. وليتا كانت محروقه جدا عشان اتاخرت عن الملكه، وليلتك سودا يا اختي دي الملكه مش حصه في المدرسه. المهم بتظهر ليلي هي كمان، ولما بتلاقي ليتي متاخره بتزعق لها. ودي كانت اول مره ليلي تعلو صوتها قوي كده، فليتي كانت مستغربه من طريقتها. ويا بنتي ما توقعناش في البحر يعني، عشان تغير هدومها بسرعه وتطلع تجري عشان تلحق الميعاد. بس المقابله كانت في اوضه جديده في القصر، وليتي كانت اول مره تشوف الاوضه دي، لولا ان حد نادى عليها كانت اخد بالها من الصوره اللي على الحيطه واللي كانت مرسومه فيها مع كلارك وهو بيلبسها التاج. وتقريبا كده جوازها من كلارك كان خطه قديمه وهي ما تعرفش الكلام ده. المهم اول ما ليتي بتوصل للملكه بتتفاجئ بالوليه الحربوقه ماير، واللي كل ما كانت ليتي تنطق بجمله هي تترجمها بطريقه الملوك. وتقريبا كده وكانوا بيعتبروها حلقه الوصول بين ليتي والملكه. بس لورا كانت عاوزه تطمن على مرات ابنها الكبير، واذا كانت بتحبه ولا جواها مشاعر من ناحيته ازاي، ولا حتى بتشوفه وسيم ولا نص نص. لكن ليتي كانت جريئه زياده عن اللازم وما بتتكسفش، وبتقوم قايله له هو وسيم وشكله حلو لكنه بارد ورخم وكمان انا بكرهه. فلورا بتضحك على كلامها الدبش ده وبتقول لها زي ما انت يا بنتي من صغرك وانا عارفه من غير ما تقولي انك مش هتلاقي احسن من ابني عشان هو حبك الاول، وعندك حبك الاول دي البت ليتي اتصدمت. حب الاول ازاي وانا اصلا ما اعرفوش ولا قربت منه؟ لا وكمان لولا طلعت رخمه زي ابنها، الواد مش جايب الرخامه من بعيد يعني. المهم ليتي بترجع اوضتها وبتسال ليلي يعني ايه حب اول، وعاوزه تعرف الاحاسيس اللي المفروض تحسها بالظبط عشان تقدر تحدد هي بتحب كلارك ولا لا. فسالت ليلي ما بتتاخرش وبتحكي لها كل حاجه، ودي قاعده بنات ملناش دعوه بيها. ليتي بتاخد كل اللي هي عاوزاه منها وبالليل بتفضل تفكر فيه، وهي مش فاهمه يعني ايه حب، بس ما بيبقاش جاي لها نوم خالص. فبتقوم ترقص، وساعتها بتتخيل ان كلارك بيرقص معاها، فبتتصدم ان نطتها حتى في احلامها، وبتبدا تحس ان قلبها بيدق. فبتعرف انها وقعت في حبه. وتاني يوم اول ما بتصحى بتروح تتفرج على الاوضه اللي شافتها امبارح، وبتقف تركز مع الصوره بتاعتها قوي وهي بتسترجع ذكرياتها لحد ما بتشوف شجره كبيره قدام الشباك، وبتحس انها شافتها قبل كده. فيدوبك بتطلع تبص بتفتكر انها زارت القصر وهي صغيره مع اهلها، وساعتها لعبت على الشجره دي وكلارك قابلها تحتها، فما قدرش تكمل ذكرياتها دي وطلعت تجري من كتر الخوف. بس بنكتشف انها بتجري عشان تقف تحتها، وفي اللحظه دي بتكمل ذكرياتها تاني، وخاصه وقت ما كلارك لقاها نايمه فوق الشجره وخايف لا تقع فصحها بسرعه. وفي اليوم ده انقذها وهي بتقع وقام مديها هديه وملبسها تاج فوق راسها. وما بين الماضي والحاضر كلارك بيشوفها قاعده على الشجره وهي كبيره
كبيره، فبيجي ينزلها عشان خايف عليها. لكن ليتي كانت افتكرت اللي حصل بنفس الطريقه وهم صغيرين وقامت نطه في حضنه، بس المره دي كلارك ماسكها كويس وهي كانت مبسوطه انه قدر يمسكها المره دي، وقامت معرفه انها افتكرت كل حاجه. والواد واقف مصدوم من اللي بتقوله، وتقريبا كده السناره غمزت وقعت في حبه. ودلوقتي بقى قاعدين يتسمروا سوا ويفتكروا باقي ذكرياتهم وهم صغيرين وقد ايه كانوا قريبين من بعض، لولا انها نسيت كان زمانه موقف عليها من البدايه. وبتعرفوا اخيرا انها بتحبه، ومن اللحظه دي الدنيا بتتقلب والقصر كله بيتكلم عن ميعاد فرحهم والتجهيزات اللي المفروض تتعمل. بس الدوشه كانت عاليه على الاخر، وليتي بتتضايق من الصوت العالي فبتهب فيهم. ويا جماعه جهزوا الفرح بس بهدوء. كلارك بقى كان واقف متنح لليتي في الرايحه والجايه وحاسس انها بعدت عنه عشان هو الامير، وبيقول لصاحبه ان لو حبها ليه هيزيد لما يسيب العرش فمش هيتاخر. ومن حظه بقى ان ليل كان معدي ساعتها وسمع كلامه، فبيجري بسرعه يبلغ لويس بكل اللي قاله. والاتنين ما كانوش متخيلين انه يسيب العرش بالسهوله دي عشان ليتي. ده في كتير بيتمنوا يبقوا في المنصب بتاعه ده، شكله اتخبط في دماغه. لكن لويس بيفرح اكتر عشان يقدر ياخد ماريا معاه. بما ان كلارك هيسيب العرش فمش من حقه ان يمشي كلامه على ماريا. بس البت ماريا كانت اصيله ومش فارق معاها الكلام ده كله، وبتفكر انها تساعد ليتي وكلارك في السر عشان يتجمعوا، لانها بتبقى معجبه بقصه حبهم قوي. المهم ماريا ما بتاخرش طلب وبتروح لليلي تحكي لها اللي حصل. فالاتنين بيتفقوا يخبوا الموضوع على ليتي عشان ما تتضايقش، وزي ما تقول كده هيشتغلوا في السر. الفكره بقى ان الموضوع بيتحور وبيروح لسكه تانية، لان الاخبار بتنتشر ان كلارك ناوي يهرب مع ليتي ويسرق كنز كبير من المملكه. ولما نادر بيعرف بيروح يوقع بارينا في الكلام، لكنها بتخاف منه وبتهرب من قدامه. وبيطلع كل اللي في القصر عارفين بالقصه لكن مخبيين. المشكله ان ماير هي كمان بتعرف بالكلام ده وبتصدقه، وبتبقى ناويه تخربها فوق دماغهم ومفكره انها بتقدر كده تتصرف صح. الفكره بقى ان الكل بقى متضايق عشان كلارك هيسيب الحكم لاخوه، وهم بيحبوه جدا ومش عاوزينه يعمل كده، فبيفتكروا انهم يبعدوا ليتا عنه طالما هي اللي مسيبه كل المشاكل دي. والبت ليتا قاعده في اوضتها ولا بيها ولا عليها مستنيه ميعاد الفرح عادي جدا. وصح الكلمه بتطلع واحده من بقه، بس على ما تلف لفتها بتبقى 100 كلمه. لكن نادر ما يبقاش متاكد من صحه الكلام ده، وبيحاول ينقذ اخته من المهزله دي. فبيجمع كل اللي في القصر وبيسالهم مين اللي نشر الاشاعه دي، فكل واحد بيقول اللي سمعه بطريقته. لكن من حظهم ان ليتي كانت معديه بالصدفه وسمعتهم وهم بيحكوا. ولما بتعرف ان كلارك هيتنزل على العرش عشانها بتتضايق قوي، وبتقوم سالاه على مكانه عشان تتكلم معاه، وبتروح له وهو واقف قدام اهله يتكلم معاهم في الموضوع. واول ما بتخرج كده بتقوم لويه بوزها مترين. وانت ايه اللي هتهببه ده؟ هو انا قلت لك سيب العرش عشاني؟ مش كنت بتحلم تحقق السلام في المملكه؟ دلوقتي هتسيب احلامك لمجرد انك بتحبني وخلاص؟ لكن بنكتشف انه مش هيتنازل ولا حاجه، ده كان كل الحكايه بيفضفض مع بابا انه بيحبها قوي. والكلام اتحور واتاخد بشكل تاني. فلما ليتي بتعرف الحقيقه بتتحرج جدا وبتجري على بره. فالملك بيقوم طالب من كلارك انه يلحقها بسرعه، وبيقول له ان البنت دي زي ليتي كده ما ينفعش تتساب. فبيسمع كلامهم وبيجري وراها، وبتبدا تجهيزات المملكه عشان يفرحهم اخيرا لحد ما بتوصل ليوم الفرح. وبنشوف نادر وهو ساحب اخته من ايديها وراح يسلمها لكلارك قدام الكل. لكن البنت بتفوق على الصدمه بتقول لنفسها ما عادش فيه هرب تاني، والموضوع قلب جد. تقريبا كانت مفكره مسرحيه وهتخرج منها وقت ما تحب. وتاني يوم بنشوف مايتس اخو كلارك الصغير هو ماشي في القصر بيدور على ليتي لحد ما بتوقف مايرو بتطلب انه يرجع معاها لاوضته. بس الواد بيتخدع من شكلها، وتقريبا كده مفيش حد بيشوفها اللي بيخاف منها. اما ليتي فقاعده تشرب الشاي الملكي بتاعها في الجنينه، ومش مصدقه انها اتجوزت خلاص وبقت مربوطه بشخص تاني. وبتفكر اللي حصل في اول ليله وانها كانت لابسه الدولاب كله عشان كلارك ما يقربش منها. بس الواد كان مراعي ظروفها واخدها على قد عقلها خالص، وبرغم انه اتجوز خلاص الا انهم لسه بيتخانقوا. بس الفرق انها قلبت بخناقه متجوزين مش عزاب. الاخ مايتس بقى كان غيران على ليتي لانه متعلق بيها، وقال لنفسه طالما اتجوزت من اخويا انا هسيب لكم البيت وامشي. وعلى ما اللي في القصر اكتشفوا الموضوع الدنيا اتقلبت وما كانوش لاقيين في اي حته ما عدا ليتي اللي كانت عارفه هو راح فين، وما انها اقرب حد ليه فراحت له تتكلم معاه وحاولت معاه بكل هدوء. وكان واضح انه متعلق بيها جامد، فبيحكي لها انه انا ساب البيت وانه بيغير عليها وعاوزها تلعب معاه. فليتي بتتاثر بكلامه وبتفرح جدا انه بيحبها كده. وبيفضلوا قاعدين في الجنينه طول اليوم لحد ما بيروحوا في النوم. وعلى ما كلارك بيوصل بيشوفهم نايمين في حضن بعض، فبيفرح ان مراته قريبه من اخوه وكلهم بيطمنوا عليهم اخيرا. وكلارك بينقلها للاوضه، بس لما بتفوق بتلاقي قاعد جنبها فبتفرح بحبه ليها وانه بيقلق عليها كده، وبتقوم مدياله حضن مشبك. واخيرا بتسيبه يقرب منها، بس بتقعد تتقلب طول الليل زي العربيه المقلوبه. والصراحه نومها بقى مقرف قوي لانها بتنام بعرض السرير. ومش لوحدها يا عزيزي، اكيد انت كمان بتنام بالعرض. ما هي الصراحه نومها مريحه. واخيرا بتخلص قصتنا على نهايه سعيده. اتمنى تكون عجبتكم، واستنوني في انمي جديد. وما تنسوش لو عندكم اي كومنت تقولوه واحنا هنجاوبكم عليه المره الجايه. وما تبخلش عليا برايك عشان يهمنا. وما تنساش تعمل اشتراك في القناه، واشوف وشكم على خير. سلام يا اخواتي.